السلام عليكم بنات، كيفكم؟ لاباس عليكم؟ بخير، صحيحه بخير. المهم طولت عليكم الغيبه، ماشي مشكلة البنات. ما تزعزعيش. المهم هاد النهار راني جبت لكم واحد الشهيوه، هي كلامار معمر. والله العظيم البنات الا عندي les vidéos، شحال اللي عندي ديال les vidéos مونطيتهم وصاوبتهم، ما كنحطش les vidéos. وقع الصراحة الملل في اليوتيوب بزاف، يعني عارفين البنات علاش كنهضر، اللي دايز من هاد المراحل، داك المراحل ديال. المهم هادشي راه ما بقاوش فيه، غير دابا حنايا وليت عندنا غير بحال شي هواية وصافي. المهم البنات خديت انايا كيلو ديال الكلامار، يعني نقيته وخاصك تقلبيه، ضروري تقلبيه. راني درت له هنايا المليحه، كنعصر عليه الحامض. صراحة واحد الشهيوه زوينة، فاش لقيت راسي غادي نديرها قلت له غادي نشاركها مع البنات. صافي. المهم هنايا خديت الشعرية vermicelle هذيك ديال الروز، ودرت معاها زيتون مقطع، ودرت التحميره والمليحه والابزار وسميتو صافي الابزار وشوية د الكمون، تنقول شي حاجة نسيتها. المهم يا البنات غادي نبقى هنايا غادي نخلط مزيان، ودرت القزبر وحكيت شوية ديال الثومه، الثومه ضروري يا بنات. المهم غادي هنايا غادي نعمر واحد جوج، المهم ما نديرش فيهم الحرور، الاخرين غادي ندير فيهم واحد الصلصه، صلصه algérienne يعني حارة، على ود بنيته صغيرة عندي ما كتاكلش الحرور. صافي. المهم ها انتم هنايا كنبقى كنعمر نعمر ايوا صافي. المهم غادي شويطوا ليا جوج حبات بالحساب. المهم غادي نعمر غير جوج صافي. بصراحة كيجيو السلامة، هي باش ما تقولش راه كدير اشهار، غطيت ديك الشركة صافي. خلطت درت المهم ديك la sauce algérienne. لا خلي الصراحة كتجي يا سلام في المذاق. يديك مقيقيه دير صافي، دير سميتها هذيك الهريسه ولا الفلفله حارة خضراء، تعمر فيها حتى الفلفله يا البنات. المهم هو كيغدر هكا حبيبه جوج دقائق ولا هكا سميتو باش غادي نشد. وما نساوش ايوا عاوتاني غادي نديروه نطيبوه في الفران كنكملو. درت حكيت البصله هانتوما، الصراحة راه واخا يعذبكم شوية غير بشوية، المهم غادي غير بشوية غير الخاطر وصافي. عجبك الطياب راه هو كلشي فن. هاد la sauce ديال البنات حكيت واحد 4 طماطيشات وحكيت بصله وحكيت ثومه، خلطت داكشي وحطيته في بلاطو غادي يدخل الفران صافي. درت له غير المليحه، غير المليحه صافي. غادي تبغى تزيد التحميره تزيد التحميره، المهم انا اكتفيت غير بهذاك، غير بالملحه صافي. ها هي ترست ليا فيه. المهم صافي. المهم هنايا غادي ندير الزيت البلدية، راني خويت عليهم زيت بلديه واحد جوج معالق هكا. ايوا صافي يا بنات غادي ندخلو الفران سخون صافي، طيبو صراحة واحد ثلث ساعة 20 دقيقة صافي. المهم هذيك هذيك صغيرة كجبتي الاخرى كبيرة، جبدتهم من الفران دابا حطيتهم، وبنتي واقفة عليا باغية تاكل شي وحيده، قلت لها عيني بنتي نحط لك طبيصل وانا كنصور. يلا وزي شي شويش. المهم ها نتوما معايا هزي شي شويش، هزي ولا كتغطي لينا. مابقاش ديك الحلاوة ديال التصوير نصورو ونمونطيو وسميتو، حيت الصراحة القناة اللي داز من انا دزت في واحد سميتو جيت مع اليوتيوب صافي ما بقاش فيه شي، ما بقاش فيه الصراحة. المهم ماشي مشكل ما علينا. ايوا صافي. المهم هو هنايا كل واحد كديري له بالطبسيل ديالو وكتقطعيه وبالصحه والراحة. نتمنى البنات اللي شافت هاد la vidéo فضلا وليس امرا تشرفنا باللايكات و subscribe. يلا البنات، ما سخيتش بكم والله الا هذه مده ما حطيت شي فيديو، توحشتكم بزاف بزاف بزاف. شنو نقول لكم وصافي، ما تنساوناش من الدعوات ديالكم. في امان الله، استودعكم.